السلام عليكم، bonsoir. نبان لك صباح ونزيد نبان لك عشيه. بسم الله ما شاء الله، بسم الله تبارك الرحمن، بسم الله ولا حول ولا قوة الا بالله. يا درا les modèles كي دايرين؟ هذه سلعه كاع تاع l'importation، ما كاش حبه تاع اتولي. هذه ماشي روبا تاع 200 و220 و180 190، هذه تاع اللبسي وعاودي غسلي عاودي لبسي، ça y est. هذه ماشي تاع غسلي وقيسي، entre parenthèses، c'est bon. و les modèles عندنا فيها بسم الله ما شاء الله. غدوه عيد العمال، غدوه la fête تاع العمال، وهذه la robe يلبسوها كثريه الناس اللي تخدم وتروح تخدم، سواء في البلديه، سواء في الدراسه، سواء في الطب، سواء في المحكمه. المهم اي امراة عامله ربي يعاونها ان شاء الله ولا يقدرها على شقا الدنيا كما قال لها الاخر. ومرحبا بكم اجمعين. درت لكم promotion فيها، هذه كنا نبيعوا فيها قل من 400 mille وزدنا نقصنا منها، ما غاديش نعطيك السعر نيشان mais نقصت منها غاية لاباس. مرحبا بكم اللي بغات تزين النية غدوه عندكم ال repos تاعكم، ارواحي مرحبا بك. tissu SPH اللي ما يشربش و climatiseur satin، هذه في الساتان واعرة نيشان. هذه بال col تاني في ال SPH شابه بزاف، هذه تاني خطيره. المهم اختارينا لكم خمسة تاع les modèles mais هي فيها les modèles بزاف. ça y est الحبايب، هذه تاني شابه بزاف. السعر درتها لكم ب prix bizarre. ça y est مرحبا بكم كاع. فيها ال plissé، يعطوني ال plissé حرسي تنسيها ال plissé، فيها ال plissé وفيها ال normal. ça y est الحبايب، طلعوا لنا غير live وال max de partage ودرنا لكم la promotion في هادو les modèles. جبليات اللي جاو عليهم ال oversize راهم متواجدين toujours، راهم كاينين. نشكر جميع الزبائن اللي داروا فينا ثقة وجاو داو منها، شكرا شكرا جزيلا. هذه اللي مازال ما داتش راهي راطت راطت. عندك كي داير، عندك جاية في الجبلية شابه بزاف ونقيه وعريضه. عندك في هذه الحلة هنايا جاية grande taille، les motifs تاعها هبال. يا درا هذه top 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 top، بسم الله ما شاء الله. غدا ان شاء الله الصباح اللي تبكر تلقى منها la quantité هذه اللي راهي باقية، علقناها كاع كملت داوها طارت. ça y est مرحبا بكم، السلام عليكم خوتي، وارواحوا شوفوا لي هذا الموديل. نقعدوا في الحجابات، طلعونا ال live، طلعونا ال live. مرحبا بك الزول الناس بجاية، مرحبا بك. طلعونا بارطاجونا ال live في les groupes. ماكش تبارطاجو ال live، ما فهمتش علاش خواتاتي. partage c'est gratuit، انا راني ندوموندي من عندكم باش تبارطاجو لي ال live. الا كاين كاع المعجبين ولا كاين كاع الجيش تاع بوتيك ابراهيم، جيش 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 باتم معنى الكلمه. وكي نضرب طلع ال partage نلقاه مشي نبارطاجي غاية، نعرف بلي هذا الجيش راه خادلني راه خادلني. اللهم بارطاجوا لي ال live في les groupes. كاين grande taille فيها حتى 52، فيها حتى 52، ايوا فيها حتى 52 grande taille، ما تهضريش كاع. ça y est live صباح و live عشية، c'est bon. لا لا اي خاطر لي خمسة ولا ستة تاع les modèles وجيبيهم لي باش ما نطولوش في ال live اللي درناها كاع كارثه، راه عندنا منها بزاف هذه. خوتي طلعونا ال live max de partage، خلونا نورو لكم فيها les modèles top. السعر قلت لك قل من 380، قل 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 من 380، ça y est قل قل غاية. ما غاديش نعطيك السعر نيشان. هذه سلعه فرنسيه، هذه joli joli plutôt، هذه سلعه l'importation في ال joli joli شابه بزاف. هذه مشي تاع les ateliers تاع 200 220 180 190. المهم هو السعر تاعها bizarre. مرحبا بكم كاع، شابين شابين بزاف كاع. غدوه عيد العمال، الناس ما تخدمش والناس ما تقراش. هيا رواحي الخميس دخلي بوحده جديدة، رواحي قيسي ديك القديمة تاعك، لبسي وحده جديدة وتدخلي بها نهار الخميس. الله يبارك فيك. ناس مشريه 58 ولاية عندنا المشتريه تاعها. انا يخلعوني در الرجال اللي يطلعوا معانا. طلعونا ال live حبايب، بارطاجوه. مرحبا بك رجاء. ما عندناش توصيل والله، ما عندنا التوصيل. توصيل ما عندناش. يلا ça y est، هيا روح قضبوا لي التليفون. يعطيني تشوف صاحبي باش ما نطولوش عليهم. كايك هادو كاع يجوا عراض، هادو كاع يجوا عراض. هذا حزام تتحكمي فيه، هذا حزام تتحكمي فيه في الساتان. بارك الله فيك، متوكله على الله. اعطيني هذا الموديل الاول عندك فيها، قلت لك حتى ل 52 نص. هذه ساتان غاليه. وانا نفوت الغالي. لا بصح انا قلت لهم لا لا، انا قلت لهم هذه الغالية الساتان، اعطيني هذيك. انا قلت لهم غادي نفوت لكم اللي رانا مدخلينهم في la promotion، فهمتك؟ الساعة عندك قداه ال grande taille تاعها عريضة غاية لاباس شابه بالبزاف. اعطيني تشل. قولوا مش على taille كبار. فيها حتى ل 52. 54. 54 فيها ثاني. المهم فيها les modèles خوتي، غادي ندير لكم غير لمحه خفيفة وصاي. روب حجاب مشي تاع les ateliers، نعاودها لكم. هذه مشي تاع 200 و190، هذه تاع اللبسي وعاودي اللبسي. انايا je suis contre تشري حاجة تاع برا وتكون هذيك تاع la bataille تاع les ateliers، انا suis contre، بصح كل وحده وتصدامها. علاش؟ تاع الدار معليش تقدري تشري 50000، 60000، 40000، 70 تاع الدار، بصح باش تقابلي الناس بروبا اليوم تلبسيها غدوه تغسليها وتقيسيها، انا تبالي زيدي شوية دراهم ودي حاجة شابه خير لك. ها والله يعلم. انا عندي les robes تاع 160 وكاع عندي، باش تكون على بالهم خواتي. انا غير راني هادي وجهه نظر تاعي برك، بصح كل وحده وكي تخمم. هادو كاع في ال SPH، في النقيه، في الشابه. فيها les modèles بحر تاع les modèles، بحر بحر تاع les modèles. les motifs تاني mais يكملوا. غادي كي تجي تقول les motifs تاعها كاع محطوطين هنا. هذاك جيبي لي غير couleur وحده. deux. chaque modèle جبتو deux couleurs. واه واه. وحده normal ولا عطاتني وحده قبل؟ هي عطات لك وحده. deux زوج زوج. عطيني شوف باش ما نطولوش عليهم في ال live. المهم غادي كي تجي تلقي فيها les modèles بزاف. عندك ال plissé تاعها، ال plissé تاعها تاني شابه بزاف. زيد يا هذا les couleurs تاع صيف شابين بزاف، و les modèles تاني شابين بزاف. هذه la promotion غدا ان شاء الله، غدا عيد العمال. هذه la promotion تاع غدوه ان شاء الله. هاك شابه بزاف، شابه بزاف. عريضة حتى ل 52، قلت لك حتى ل 52. فيها les modèles بزاف. يا درا هذيك شابه. كاميرا ما نطلعش فيها التليفون. انا حكمت لك من باش يشوفوها غاية. لا راني حكمتها كاع. شابه شابه، سلعه l'importation. المهم سلعه l'importation باش تكونوا في الصورة، parce que في الفيديو هكا ما تقديش تفرزي بين روبا اللي تسوى 200 و 180، بين روبا classe وروبا تاع la bataille، ما غاديش تقدي تفرز. صحيح خويا. وتحياتنا كاع الناس التجار اللي يبيعوا civilisé خويا. حنا ما رانا نحرقوا حتى واحد وما رانا نتيروا على حتى واحد، رانا نديروا live تاعنا à l'aise. صحيح الحبايب. ورينا لكم ستة تاع les modèles، mais غادي تجي للحانوت تلقي فيها قريب واحد 25 موديل. باش ال live ما يجيش طويل رانا اختارينا لكم 6 ولا 7 تاع les modèles شابين بالبزاف. اي اخوتي ما عليا نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، تهلاو في رواحكم. غدا ان شاء الله عيد العمال، نقبلكم كاع اللي تخدم تجي عندنا غدوه، درناها لكم cadeau قل من 380. مرحبا بكم كاع. تشاو تشاو خوتي، وما تنسوش ال partage، ودعونا ربي معاكم.